Déjà درت ليه abonner. انا تنتسناك توصل للاخر دغيا الصدقي. انا عجبني هاد ال couple، جيتو زوينين. شكرا، ربي يخليك. قلت تبارك الله الصدقي. السلام عليكم. يا سلام، ها تبارك الله التبوكيصه والناس الدراري الزوينين المربيين النقيقيين المباكسيه، دغيا كيدير الكاميرا، ال connexion عندهم زوينه، حدا الثلاجة فيها نوتيلا فيها الشوكولاط. تبارك الله، راه قلنا لك خصو يبقى مستور السي الفقيه. ها قلت لك تبارك الله تبارك الله، راه قلنا لك الرزق خصو يبقى مستور، غتقوص لي على ال connexion. لا لا، ما تخافيش ما تخافيش. شنو سماك الله اخويا؟ انا سميتني وطلعت معاك وحشمت. لا بالعكس. كريم وقال. كريم، كريم، سميتني عبد الكريم. شوفي دابا انت، انا تنهضر معاك عاد هضر. ها مسح لي الكاميرا السي عبد الكريم. مرحبا. انت سميتك عبد الكريم ياك؟ اه، سميتني عبد الكريم. عارف عمرك؟ عندي 27 عام. عبد الكريم 27 عام، فين ساكن السي عبد الكريم؟ في اسبانيا، اليكانتي. اسبانيا اليكانتي، هي راه كاينه في المغرب، عندك شي مشكل؟ لا عادي. عندك الاوراق ديالك؟ اه، عندي الجنسيه. الجنسيه، يعني زايد في اسبانيا. اه. Hablas español؟ Sí. Dónde eres؟ Yo soy España، Alicante. اليكانتي، مزيان. ما لا no cerveza؟ لا لا، الحمد لله. No cigarro؟ لا والو، الحمد لله. فايت مزوج؟ لا والو، يلا لقيتني كنقلب انا. ما مبلي بوالو بعدا؟ لا لا، الحمد لله، ولا حاجه. الحمد حاج. لا. لا، واش قلتي لي مشيتي للحج ولا؟ لا، ما مشيتش مازال. اه، بو احمد حياك الله، مرحبا. واخا كتصلي شويه؟ ضروري. مزيان تبارك الله. وهاد السيدة عجباتك؟ والا كانت مكتبه، علاش لا؟ لا، خلي المكتب، خلي المكتب بالجنب، واش هي عجباتك؟ اه، زوينة تبارك الله. اي هي هي، ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. قولي زعما على رزقي، قولي على رزقي. واسمع، عاد دابا عاد لاحظت واحد القضيه، بجوجكم دايرين les bagues. شتي؟ سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله. واخا قولي لي، قول لي انت يا العقلية ديالك، واش انت كي داير، واش كتقلق دغيا، كي كتنفعل، وملي كتنفعل شنو كدير؟ واش كتضرب، كتقلب الطوابل، كي داير انت؟ لا لا لا، بالعكس، انا انسان tranquille، يعني ما عنديش مع صداع، ما عندي مع ما تضربش المراة؟ لا، حشومه. ما تعدى عليها ما والو، تهلا فيها؟ لا والو. تحفظ الغيبة ديالها؟ حاجة ضرورية الا كانت مراتي. ما فيكش الغدر؟ وانت كتشوف. انا ما عندي ما نشوف، الظاهر كتبان راجل طيب. الله يحفظك. ولكن السريره ما نعرفوش شنو فيها، لا يعلم بها الا الله، لكن حنا نحكم بالظاهر. انا راه كنت شوية أحسن سلفي. كتبان ولد الناس معقول مربي، هذا هو اللي كاين. انا كنحشم شوية داكشي باش لقيتني هكا ما ويتك على الخوين زويد كيحكم. هضر معاه، هضر معاه، قول له الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. منين انت في سميتك بعدا ما كريستينا؟ سميتي نجلاء. نجلاء، مشرفين. منين في المغرب؟ انا من الرباط. اه، مشرفين. انا من ملال. طيب صالح. شرط ايضا صالح. واش كدير في شرط. حياتك؟ انا كنقرا، عندي الدبلوم في l'esthétique هاد العام. وناويه تكملي قرايتك، باغا تخدمي ولا؟ حقاش انا الصراحة ما بغيتش هذيك اللي غتكون معايا، يعني بغيتها تبقى في الدار، ما بغيتهاش تخدم. نجلسو في الدار، مال الدار تخلعنا. انت قابله بهذا الشرط هذا ما تخدميش؟ انا ما باغاش نخدم اصلا. وعندي شرط اخر، هو خاصها تكون مع امي، مع الوالدة ديالي، مع انا ساكن غير انا والوالدة. كاين غير انت وماماك؟ آه. الا كنتي غير انت وماماك. تسكني انت والدره؟ انا والدره؟ اش كيقولوا لها الدرة ولا اش كيقولوا لها؟ الحاجة. العجوزة، العجوزة، العجوزة. اويلي قلتي الدرة خلعتيني خوتي ديال ما في الركابي، ارتجاج في المخ. قلت يا ويلي، ياك ما سيدتي عارفه نزوج وانا جالسة نضيع في وقتي هنايا. العجوزه، العجوزه، عجوزتك، تقبلي تسكني مع عجوزتك؟ ودابا انا راه ما عنديش مشكل، ولكن ماماك ظريفه. حنينه. لا لا، مدام مزيانه معايا. وانت راه ولدها، غتكون مزيانه معاك. حنا خصنا نعرفوها واش مزيانه مع البراني. اه، معقول. هي كتكون ظريفة صراحه. لا لا، مزيانه، الله يعمرها دار. حيت دابا راك عارف القضية هذه، كاينين شي امهات الله يهديهم، اغلبيتهم كيكونوا كيتسببوا في بزاف ديال، كيكون عندهم واحد ال pourcentage زايد في الطلاق ديال الولد مع البنت. عندي واحد السؤال. خاص يعني الا كانت الام ديالو راجل، يعني مراة متقيه الله وتتخاف الله، ما تخافش. الله يعمرها، مع الوالدة. لا، ما هضرش. لا لا، ما هضرناش على ماماك. هضر على العموم. حنا كنهضروا بصفة عامه، ما هضرناش على ماماك. الام الا كانت كتقى الله سبحانه وتعالى راه ما تخافيش منه. انت بوحدك اللي عندها؟ لا، عندي اختي صغيرة عندها 15 عام. اه، زعما انت بوحدك اللي دري. آه. مشيت فاكت. علاش؟ ايوا راه عندها غير ولد واحد، قضية تكون صعيبة شوية، ولكن أنا ما عنديش مشكل الصراحة. إلا كانت ظريفة فأنا ظريفة، ما كانتش ظريفة راه ورقة اللي جمعاتنا ورقة اللي تفرقنا. وانا ما كنتش ناوية تطلقي دغيا؟ ما عندكش تصبري شويه؟ باغا تطلقي ولا؟ لا، دابا حنا كنديروا غير الاحتمالات، راه حيت كيف ما كاينين عكوزات خايبين كاينين عرايسات خايبين، هذه هي الحياه، بنادم راه حجر وطوب. ولكن انا ما يمكنش نفرقوا على امو، هو بوحدو اللي عندها، غنقول ليه لا انا باغا نسكن بوحدي؟ فين هو ال logique؟ لا، ما يمكنش نفرط فيها صراحة مع الوالديه. وانا حتى انا تنقولها لك اخويا، انا نكون بلاصتك ما نفرطش فيها، هذيك راه مهمتك. مشات مرا تجي مرا، امك غتولدها الدنيا عاوتاني، ما كايناش. المهم نقزو هادي ماشي مشكل، حالة ساهل. وتبقاي في الدار، الا كنا غنخرجوا غتخرجي معايا، يعني انا ما بغيتش الزوجة ديالي تبقى تخرج بوحدها. ما نخرجش بوحدي كاع، ما نتسخر، ما ندير حتى حاجة في الحياه. لا، ممكن تسخري، يعني ماشي زعما يكون عندك صحابات ولا شي حاجه، انا كنبغيها تبقى ديالي. ما خاصش يكونوا عندي صحابات. وهذا الشرط ديالي، ما لا. لا، انا غير كنحاول نفهم دابا، ما قلت لك لا هي لا لا، انا غير كنحاول نفهم شنو كتقول لي. انا كنا كنظن من الاحسن ما يكونوش عنده صحابات. راه الصحابات هما الصحابات، شي صحابات في هذا الوقت هما السبب الرئيسي بالنسبة للعيالات البيضاء. هادشي باش يعني. فهمتي؟ راه شي العيالات دابا اليوم كون عيبعدوا من الصحابات وتشوف الزواج غيكثر، اقسم بالله الى السبب الرئيسي، ولانهم هما كيجيو بصفة كيتلبسوا لك بصفة يعني المتلبس بثوب النصيحه، لا اختي وديري وفعلي وتركي وانا صاحبتك واسمعيني اش كنقول لك، وراه كنقول لك صاحبتي الزواج يتخربيق، يا راه لان مشى عليها الكار والتران والجمال والنقال والحمير والبغال والبقر، كلشي هرب عليها، وهي تشوف صاحبتها زوينة ومقبوله ودغيا غتزوج، كتحاول ما امكن تعجزها على الزواج. وراه المصيبة العظمى ديال الطلاق كيجيو من نسبه الصحابات. راه هذا الباب حتى العيالات المزوجات سدوا عليكم الباب الصحابات، راه الصحابات هما السبب الرئيسي في الطلاق ديالكم، راه السبب الرئيسي في الطلاق في هذا الوقت هما الصحابات. وراه المصيبة العظمى، كنعرف بزاف ديال العيالات اقسم بالله الا كانوا مزوجات بديورهم مستورات مخلي عليهم راجلهم حتى حاجة، حتى دخلوا عليهم الباب، حلوا عليهم الباب ديال الصحابات، ولاو في واحد الطريق، شنو نقول لكم، اللي واحد الطريق اللي زعما لا يحسدون عليه صراحة. داكشي اللي كاين. متفقه معك، هادشي كامل اللي قلتيه هو اللي كاين. ولهذا انا عجبني النصيحة اللي الشرط اللي عطاك، شرط محل انك الا كنتي ناوية تزوجي وديري واحد البيت ديالك وتعيشي الحياة الزوجية ديالك، تبعدي من الصحابات، هذه عنده الحق فيها. من الاحسن ان الانسان يبقى. انا يعني صراحة انا بالنسبة لي، انا بان لي هذا السيد ولد الناس، بان لي من وجهه مربي مخلق كيحشم، فيه علامات زوينة ديال الانسان مربي. انت كيبقى دابا الامر دي امرك، الا انت ارتحيتي ليه. الله يسهل عليكم. انا déjà درت ليه abonner. انا تنتسناك توصل للاخر دغيا الصفقي. شوف les commentaires تيقولوا لك هرب هرب، خافوا عليك. لا عادي. هيا انت سبقتيو. سباقتك. ايوا الله يتقبل. امين يا رب العالمين. وقصرت عليك الطريق. والله يسهل لكم. انت شوف، انا بالنسبة ليا غندير واحد التصويت ديال الجمهور، اللي راه مرتاح لهذا الزواج ديال هاد الناس يضحك، واللي ما مرتاحش يبكي، اللي ما مرتاح. خلى هذاك الدري. يلا صوتوا. قال لك اللي باغي هاد الناس صوتوا. اللي باغي هاد الناس يتزوجوا يضحك، واللي ما بغاوش يبكي. شوف شحال خلى هذاك الولد، قال لك اللي بكى bloqué. انا تنقول لك اللي بكى bloqué. لا لا تبارك الله كلشي ضحك. شوف عندي هنا الناس زوينة كتبغي الخير وكيبغيو شوف والله العظيم انا عندي واحد الجمهور يبغي واحد الحاجة، ما كيبغيش يطلع شي واحد خايب ولا شي وحده خايبة ويكون صار سبب وطرف يضحك على الطرف الاخر فقط، فهمتيني؟ يعني هما كيبغوا المعقول، الا شافوا فيكم المعقول راه غيبغوكم تزوجوا بالعكس. والله يكملهم بعقلهم ويسر لهم فيهم. يكملهم بعقلهم كيضربوا بالحجر. وهادي راه دعوه زوينة، انا ما كنكرهش شي حد يقول لي الله يكملك بعقلك، يعني اي حاجة كنت تنغلط فيها الله يكمل لك بعقلك اللي درتي abonner دغيا. الحمد لله. الفقيه نقدر ندير لي انا abonner دابا ولا؟ دير لي abonner الله يا ودي. بعدا الصراحة انا عجبني هاد ال couple، جيتو زوينين. شكرا ربي يخليك. قول تبارك الله السي الفقيه. ما شاء الله اللهم بارك. كيقولوا لك هرب الطاهر هرب. الله يسر لكم الامور. خويا عبد الكريم الله يحفظك اخويا الفقيه. قرانا سورة الفاتحة الله يجازيك بخير. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اوكي مجودها لينا. ما كنعرفش بزاف. حاول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والله يتقبل. الله يحفظكم والله يتقبل والله الله يسر لكم الامور. وهضروا تكلموا تواصلوا، ولا كان فيها خير الله يسهل عليكم ان شاء الله. ان شاء الله. bye bye. درتي لي abonner ياك؟ درتو. وانا دايري لي abonner ولا ما دايريناش ليا؟ ضروري حتى لا الاول. لا ويلي انا من الصباح وانا كنتفرج في ال live. ولا تيسر هاد الزواج غتعيطوا عليه العرس؟ مرحبا لا بك. نعرض عليك علاش ما هاد الجنيه هادي فيها الغدر ما تعيطليش. يا الله الله يعاونكم. عليك انا جيت برزقي وبجوج سبوعه وتتقول عليا ما نعرضكش وفيا الغدر. ها التابعة الله يعاونكم.